سمعيني يا ريم، انا جاي اقول لك كلمتين حطيهم في بالك عدل. لحظة لحظة لحظة، ليش معصبة؟ ايش حق قاعد تصرخين وتحاكيني كذي؟ الريال تزوج خلاص واستغرب حياته، ايش تبين منه؟ وخري عن طريقه. ليش؟ انا ايش سويت؟ تقدرين تكذبين عن الناس كلها الا انا اعرفك عدل. من الصبح وانت تتعدلين وتزينين، حق منو حسبالك انا ما افهم؟ اي قاعدة اتعدل واتزين علشان فهد. عجبتك صراحتي؟ وخري عن الريال خلاص، دودهتيه. لحظة، شلون يعني دودهته؟ قاعدة تحسين في شيء متغير يعني في حياته؟ يعني لحظة، يعني قاعد يبين عليه؟ انت مستانسة؟ انت نسيتي شلون تطلقتي؟ واحدة دارت على ريلك لين خذته منك. لا تصيرين مثل خرابة بيوت يا يمه.